السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في قديم الزمان كان واحد البرهوش سميتو رضوان. في الايامات الاولى ديالي فاش اول مرة بغيت ندخل الروض، ما كنتش رانا وعلى ما نعقل، ما كنتش كنبكي بزاف. قالت لي كنسمع والدي كيقولوا ها كنت كنبكي في الايامات الاولى. الايامات اللي من بعد صافي الروض، ديك الساعات ما كنتيش اصلا كتقرا، كنت عا كتدخل تلعب باش يعني ما تولف على الاجواء القراية وداكشي. بالنسبة وفي التحضيري بقيت تنقرا هكا عادي normal. بقينا غادي في التحضيري كان عندنا واحد البلاصة تنتجمعو فيها كاملين، دايرين لينا كيبقاو يفرقوا علينا الخبز، خبز فرماج، خبز. كان الخبز ديالهم قاصح، واخا هكا كان تما ومعا كتخرج كتمشي مدردك باش تضرب الخبزة ديالك ولا شي حاجة، كتلقى تماك عامر. ما عرفت كيفاش كيديروا. المدرسة راه كانت فيها غير 2 المتر، 2 المتر ونص، والو كتلقى تماك عامر. تا قرب العام يسالي، بقات ليه ديك حوالي ديك 15 يوم ولا شهر، والديا ما عادش قالك خاصنا نمشاو بدلو المدينة، وخلاوني انا تماك على ود زمان نكمل العام تماك ونتبعهم. ما كنت في الاول، الايامات الاولى ما كنتش مسوق بزاف، والايامات التالية صافي بديت تنبكي وتنحيح حيت خلاوني عند خوالي. بقيت تنحيح تماك، بغيت نرجع لدارنا، بغيت نرجع لدارنا. صافي رجعوني. يلاه دوزت تماك وفاش مشيت التحضيري اللي تماك يلاه دوزت فيه شي 5 ايام. المهم الايامات الاخرى صافي ما عرفت اصلا علاش صابر شهر وما قديتش نصبر 5 ايام. المهم بحال هكا الثاني، بالنسبة للثاني الثالث الرابع ما عندي ما عقلتش عليهم بزاف، غنحاول ندوي على نبذه منهم. بالنسبة للثاني كان ما كانوش عندنا الاساتذة القباح، الاساتذة قباح واللعيبات كانوا عاديين. نعقل في ديك الوقيته درت لهم تما كاكا. كل ديك الساعات فاش كنت كنقول استاذ استاذ بغيت نخرج، بغيت نمشي للمرحاض، بغيت نمشي للمرحاض، بغيت نعتق روحي، والو. ديك الاستاذة حتى هي ما عندهاش مع شي واحد خرج لها في وسط الحصة، والو. تنقول لها استاذه نخرج عاوتاني 3 المرات، والو ما تسوقاتش ليا وانا نفرقع عليهم تما. استاذه درت لهم الاخلاء، تا بدات تتخرج بنادم وخلاتني انا تما. حتى الحاجة داكشي داز عليه 10 سنين وباقي كيتلاقى مع شي واحد كيقول عقلتي فاش طلقتيها علينا في القسم، رانا صاحبي نطفاني يا صاحبي. تقول لي شي حاجة دازت عليها 10 سنين وانا صغير، وبقيت ديك الساعات كنبكي حالتي حالة امي حالة. علاش؟ حيت وحدة ما بغاتش تخليك تمشي للطواليت، راه انت باقي صغير، خليني نمشي راه ما غاديش نسلات ولا شي حاجة. داتني ديك الساعات الوالدة، بقيت غادي بحال شي في الطريق، طق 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 طق، ما عرفت اصلا كيفاش رجعت للدار، وداك الشيء كيسيح السبردينه. oh my God على حاله. سميتو في الثالث ما طرا ليا والو. الثالث والرابع ما طرات ليا حتى والو، كنت كندوز العام عادي، كلشي عادي. والخامس، الخامس في الفرونسي كنت كنجلس حدا واحد الدريه، oh my God العشق الاول، ما عرفت كانت عزيزه عليا وصافي كنا كنجمعو واللعبات. وفي الحصة العربية كنت كتجلس حدا واحد الدري، كنبقى كنشوف داك الدري كنقول له خطفتيها ليا ياك ولد اللاعب ديالك. كان واحد التفكير عندي في شكال زعما الا جلست حداها راه صافي راه داها ليا صافي، وراه هما اصلا عشران من الصغر فهمتي. داك الدري اللي كان كيجلس حداها عند العربية كيعرفها قبل من، ولكن واخا هكاك لا داها ليا خطاف. بقيت كنجمع معاها في ديك الوقيته عند الفرونسي بحال هكا، كنت كنحس بالعشق وكنبغيها وهادي وهاديك. صافي طلعت للسادس، صافي نسيت كاع داك الزعت. صافي فاش كطلع للسادس كتحس براسك كبير وانت صافي راه طفرتيه. السادس كان عندنا. كانوا عندنا جوج الاساتذة بجوجهم مميزين وفي شكل. كان عندنا واحد الاستاذ الفرنسي كيحسن، فهمتي، شديد، ما غاديش دوز عليه، وفي نفس الوقت يضحك معاك وكلشي. كان كيدير للدراري prankات، كيتسنى شي واحد مثلا تيمشي للطواليت وكيقول كنتفقوا حنا وياه على prank وكيديروا لداك البراهش. ديك الساعات كانوا كيدهشروا فاش كيدير لهم شي لعبه مثلا، مثلا حيت هو الا ما درتيش عنده شي تمرين ولا شي لعبات وكلا، كيتسنى حتى شي واحد يمشي للطواليت، كيتسنى حتى يرجع ويقول لنا زعما درت هذاك التمرين، والدري يدهشر، يبقى what the fuck، كاين تمرين، وزعما كلشي يكون دايرو الا هو. يلا بيسلخو ويقول له مقلب. Oh hell no! Caméra cachée. ايوا يبقى يضحك هي هي ديك الضحكة ديال يا رب. ليش يا ربي ليش؟ وبالنسبة للاستاذ العربيه، الاستاذ العربية كان داير اللحية وكان كل مرة كان يجيب جلابه. كان مرة مرة كيدوي لينا على الدين ولا واحد الحاجة اللي استفدتها منه. واحد الحاجة اللي استفدت منه هو تقريبا من ديك الساعة صافي ولا الخط ديالي ناضي، فهمتي، ولا كيقوم لينا الخط، لعيبات بحال هكا والتواشا. بالنسبة للموحد ما عقلتش واش عطاونا شي 15 يوم ولا، المهم عطاونا واحد l'époque كنت كنحفظ من نيتي. ديك الساعة كنت كندابز، فهمتي، شي حاجة جديدة اللي صعيبة عليا، فهمتي، وكنت كنجلس ونحفظ وندابز، ماشي بزاف quand même، ولكن المهم كانت واحد بالنسبة للسادس كان واحد المجهود كبير شوية. ولكن فاش دخلنا تماك الاساتذة ما مسوقينش، راخفين، بنادم شاد التليفون، ما مسوقينش كاع. كاين كاع اللي كيشدك، كاين كيعطيك النقلة فابور، هاكا ولدي نقل. واحد الاستاذ ما كان حتى واحد كيسولو على شي سؤال، كيقول لنا زعما داكشي ديال كيبدا يلمح لينا على الجواب، والجواب راه مكتوب، ولكن كيدير راسو غا كيلمح هاك وكيكتبوا لك في السبوره. كاينين دوك القراية اللي كيقولوا تفو، علاش ينقلنا؟ وفاش سالا العام مشات كتشكي به عند الاساتذة الاخرين. واحد القراية تاهي ما عندها ما يدار، علاش ينقلنا علاش؟ بالنسبة ليا ماشي شغلي، الا جاتني الا نقلنا راه نكتبها، الا ما نقلناش راه نجاوب. انا من النوع اللي كيحفظ، وإلا جاتو شي فرصة ديال ينقال ولا شي لعبه راه no، ماشي مشكل، I don't care. بعد داكشي فاش دينا فاش صافي سالينا الموحد وداكشي، في السادس كنت باغي نشد ديك الشهادة السادس، حيت اول شهادة ليك كتبي تشوفها معلقه في بيت كلها محطوطه، غا محطوطه، ماشي مشكل. مشيت عندهم نص د العام د السابع، كنمشي عندهم ونجي، نمشي عندهم ونجي، الشهادة ما كايناش، الشهادة ما كايناش. واحد الحارس د الباب وما في شكل كتمشي عنده كل مرة والو، غا ولا غا كيصدر فيا. صافي دمرت، قلت بالناقص اخويا، اش بيت انا شي شهادة ولا حتى الشهادة التاسعة ما شديتهاش. Anyways، اصلا ما غدير بها والو، الناس عندهم الباك حاطينو. المهم الى عجبك هذا المحتوى هذا وباغي يتطور ان شاء الله، دير abonner ودير like وكتب لنا شي comment زوين ولا شي حاجة اللي المحتوى ديالنا. يلا، peace out.